بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي يضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبة. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيره. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي
ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجل لي بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك والزمني حكمك وبلاغك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي
أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حمت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا رب يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكارم فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي. فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب وشدتي أمن طول البلاء ومدتي، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين إليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية أمال العارفين، يا غياث مستغيثين، يا غياث مستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في إنقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك
ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين يقتل لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معاندي لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلمته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في الباردين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك
فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعتب علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقل لي أثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، وبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم الرأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهل. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. جہاں جہاں تک مومنین دعائے قبل میں ہمارے ساتھ دنیا بھر سے شریک ہوتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہر ہفتے، تو ان سب کی دعائیں بھی شامل حال ہوتی ہیں، اور اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جس مومن کی جو کوئی حاجت ہے تو آخر میں ذکر مصیبت ہو جائے تاکہ وہ توسل اختیار کر لے. تو آج باب الہوائی شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے توسل اختیار کرتے ہیں. ایسا خاموش کیا وار علی اصغر نے، بولنا کر دیا دشوار علی اصغر نے. ہائے ہائے. اور ملا کانپ گیا رن میں دکھایا جس دم، روب عباس علمدار علی اصغر نے. 6 ماہ کے ہیں لیکن روب عباس علمدار کے برابر ہے. کو جسم کا قد سورہ والناس سے کم تھا، رتبہ نہ مگر خضر اور الیاس سے کم تھا. گو زور تباہ ذرا پیاس سے کم تھا، طاقت میں نہ اکبر سے نہ عباس سے کم تھا. دنیا نے لڑائی کے قوانین بنائے، جو سب سے بہادر ہو آخر میں آئے. علی اصغر علیہ السلام حسین لشکر کے سب سے آخری سپاہی ہیں. امام حسین کے ہاتھوں میں شہادت ہوئی ہے. میں تصویر اتنا کہوں گا کہ روز محشر جب علی اصغر کی دادی فاطمہ الزہرا مقام عدل پر تشریف لائیں گی اور عرض کریں گی پروردگار آج تیری کنید خاص سے چاہتی ہے کہ میری اور میری اولاد پر ظلم کرنے والوں کے درمیان تو انصاف کر دے. تو اہل محشر کہیں گے کہ ایک بار حسین آئیں گے. اللہ اکبر. اس عالم میں ایک ہاتھ میں ننھے سے بچے کو بلند کیے ہوئے ہوں گے. فاطمہ دیکھ کر کہیں گی پروردگار کیا اس سے بھی بڑا کوئی ظلم ہو سکتا تھا. جناب نجم افندی صاحب نے لکھا ہے معرکہ قوت اسلام کے جوہر 6 ماہ کی مدت میں قیامت کے برابر. مقصد تھا ولادت کا فقط کار شہادت. یہ بات ہوئی اور کسی کو نہ میسر. یکتا ہے تیری خون میں ڈوبی ہوئی تصویر. تاریخ دکھاتی نہیں ایسا کوئی منظر. بابا کے سب انداز ہے دادا کے طریقے. نیند آ گئی ریتی پہ نہ تکیا ہے نہ بستر. جس وقت ہوئی مہر تیرے زخم گلو کی، پورا ہوا شبیر کے ایثار کا دفتر. آنکھوں میں چھلکتا ہوا معصوم تبسم، گردن سے ٹپکتا ہوا خون دل مادر. تاریخ میں ہے سب تیرے بچپن کا سلیقہ. تو موت کی آغوش میں آیا تھا ہمک کر جب حسین نے حل من ناصر ینصرنا کی صدا بلند کی. اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے زمین پر گرا دیا. حسین اصغر کو لے کر چلے. لیکن عالم یہ ہے کہ حرملہ سے کہتا ہے کون عمر سعد اختہ کلام الحسین، حسین کے کلام کو کاٹ دے اس لیے کہ فوج میں انقلاب نہ آ جائے. اب جو 3 بھال کا تیر چلا تو فضو بحدف لو من الاذن الى الاذن. یہ ذبح کی تعبیر فقط 2 شہیدوں کے لیے کربلا میں. کیوں سب کے سر قلم ہوئے، لیکن کیوں ذبح کی تعبیر 2 شہیدوں کے لیے؟ اس لیے کہ ہر شہید کا سر ان کی شہادت کے بعد قلم ہوا.
فقط 2 سر ایسے ہیں کہ ابھی سانسیں جاری تھیں اور روان تھیں، اور 2 سر تن سے جدا ہوئے. ایک علی اصغر کا سر ہے، اسی لیے ذبح کی تعبیر یہاں پر ہے، اور ایک خود ابا عبداللہ حسین علیہ السلام کا سر. لہٰذا امام رسالہ نے فرمایا فَإِنَّهُ ذُبِحَ كَمَا يُذْبَحُ الْكَبِشُ، حسین کو ایسے ذبح کیا گیا جیسے گوسفر کو ذبح کیا جاتا ہے. اور شہزادہ علی اصغر کے لیے تعبیر ہے کہ علی اصغر ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح ہو گئے. حسین 7 مرتبہ آگے بڑھے، 7 مرتبہ پیچھے ہٹے، فرماتے تھے انا للہ وانا الیہ راجعون رضا بقضائک وتسلیما لامرک. پروردگار اس ذکر کو قبول فرما لے، شب جمعہ میں ہمارے دل کو کربلا سے متصل فرما لے. کربلا معلیٰ پہ زیارت کرنے والوں کا جو ثواب ہے، اللہ تو ارحم الراحمین ہے، تو کسی کو بھی عطا کر سکتا ہے. ہمارے دل میں تمنا ہے، تڑپ ہے، یہاں فرش عذاب پر جب بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کے ثواب سے ہمیں بھی ملحق فرما دے. کوئی شب جمعہ امام حسین کے حرم میں نصیب فرما، مریضوں کو شفا عطا فرما، مرحومین کے درجات بلندتر فرما، امام زمانہ کے قلب کو ہم سے راضی فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم صل علی